القضاء المصري برد قلوب المصريين في قضية الاعتداء الجنسي على طفل ياسين. واللي ما يعرفش الموضوع، في مدرسة خاصة في البحيرة الناني كانت بتاخد الطفل اللي اسمه ياسين في الكيجي لراجل مسن عنده 80 سنة شغال في إدارة المدرسة، وكان بيتم الاعتداء عليه داخل عربية قديمة في جراج المدرسة. والناني دي هي اللي كانت بتقلعه هدومه وبتفضل مستنياه لحد ما يخلص فعلته القذرة وتلبسه هدومه تاني وتنضفه وترجعه الفصل. وقالوا له لو قلت اي حاجه هتبحك انت وباباك ومامتك. المهم في ميس في المدرسه ارتاح لها وقال لها اللي حصل معاه. الميس قالت له اوعى تقول الكلام ده لحد احسن يقتلوه. ديرة عرفت وما اخدتش اي اجراء ضده. الحقيقي 4 جنود لابليس اتجمعوا في مكان واحد. المهم في يوم من الايام الام لاحظت ان ابنها بينزل دم من فتحه الشرج ومش عايز يدخل الحمام خالص. ودته للدكتور قال لها ده اعتداء جنسي صريح، وحكى لمامته كل حاجه. نزل باباه اللي كان شغال في الخارج وراحوا للمدرسه وواجهوهم. لقيتهم طبعا كلهم انكروا الاتهامات اللي اتجهت ليهم. نزل باباه اللي كان شغال في الخارج